بمناسبة انطلاق كأس العالم 2026 بالولايات المتحدة الأمريكية، المكسيك، كندا، إذاعة عنابة ستواكب الحدث طيلة شهر كامل يوميا من الأحد إلى الخميس من 10:10 إلى 11 صباحا، بالتحليل والنقاش والحوارات واللقاءات، بالتعليق والأرقام، ضمن يوميات المونديال عبر أمواج إذاعة عنابة. يوميات المونديال برعاية مشروبات بونا. يوميات المونديال يوميا من الأحد إلى الخميس، معي أنا محسن غريبية.